النهاردة هننفذ الديكور اللي حضراتكم شايفينه ده بطريقة مبسطة. أول حاجة بناخد عرض 45. طبعا لو الحائط عندك أكبر بتاخد حائط أكبر. أهلا بكم، معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة نعمل ديكور زي ما حضراتكم شفتوا كده، زي ورق حائط 3D، وهنعمل بديل الخشب. بس احنا هنعمل كل ده بالرسومات، مش هنعمل أي حاجة مكلفة، نعمله بدون تكلفة. أول حاجة بتبدأ تحدد الورق بتاع الشجر زي ما حضرتك شايف. طبعا انت بتعمله عشوائي، مش مهم يكون منظم أو مظبوط، لأن احنا هنرش بالكمبروسر أماكن، بس احنا بنحدد الجزء يبقى في الرنجات ايه علشان الموضوع يبقى محكوم بالنسبة لنا. هنخطط الورق زي ما حضراتكم شفتوا. بعد ما حددنا الجنبين بنعمله بقلم رصاص الأول. بعد كده بنجيب الدوكو دهان السيارات وبنخفه الأسود، وبنبدأ نعمل تظليلات مكان الخطوط، ومش مكان الخطوط بالظبط يعني، لو جه يمين شمال شوية فوق تحت ما تشغلش بالك، لأن احنا مش هنمشي عليه بالظبط. بس زي ما قلت لحضرتك احنا بنحدد الأماكن مش أكتر، زي ما حضراتكم شايفين كده علشان تقدر تحكم الرسمة. بتبدأ تعمل تظليلات كده مكان ورق الشجر. بعد ما بتحدد الورق اللي انت عملته بالقلم الرصاص، بتبدأ تعمل تظليلات في المكان كله زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني هتشتغل شغل عشوائي، بس يبقى التظليل كله قريب من بعض، أجزاء خفيفة غامقة وأجزاء يعني أفتح شوية زي ما حضرتك شايف كده. اللي انت بتعمل تظليلات زي ظل ونور بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا بتبدأ تعدي أكتر من مرة عشان تبدأ تعمل التظليل في الجزء اللي حضرتك شايفه. كل الجزء اللي احنا محددينه ده بنبدأ نظلله علشان لما نيجي نعمل الورق بلون فاتح يظهر معانا. بعد كده هنعمل بقى كام ورقة تحت باللون الأسود الخفيف، اللي احنا نعمل يعتبر تظليل بس الورق. زي ما حضراتكم شايفين أنا بحاول أسهل لك الطريقة عشان ما تيجي تنفذ. أنا بشتغل على اللوحة، لكن أنت هتنفذ على حائط كبير، طبعا بتضعف المقاسات دي. يعني مثلا لو أنت حائط كبير هيبقى مثلا هتخلي 60 أو 70 سنتي عرض الجنبين. بعد كده بجيب دهان بلاستيك مائي 70/70 زي ما حضراتكم شايفين، أو أي دهان بلاستيك مطفي بالطريقة اللي أنت شايفها كده. بتاخد شوية وبعد كده بتحط عليهم لون اسود، الالوان GLC او حسب اللون اللي موجود عندك. وبعد كده بتبدأ تقلب كويس جدا لحد ما يديلك لون جراي فاتح زي ما حضراتكم شايفين كده. بتخف بشوية ميه بس مش بتخف كتير، يبقى القوام بتاعه برضك متماسك، مش خفيف قوي عشان تقدر يغطي معاك الأجزاء اللي احنا شغالين فيها دي. بعد كده هنبدأ نعمل الورق اللي في الجناب يمين وشمال. مهم جدا يكون الفرشة مظبوطة عشان تساعدك في الشغل. بتبدأ تمشي واحدة واحدة، مش بتستعجل في حاجة، لأن الشغل ده بيبقى محتاج ما يبقاش فيه غلطات. فأنت بتمشي واحدة واحدة. لو الارتفاع نزل منك شوية لا شوية، الورق ده بيبقى شغل عشوائي. بس أهم حاجة ما يكونوش ورقتين على بعض أو جنب بعض على طول، علشان شكلهم مش هيبقى أحسن حاجة. بتبدأ تكمل وتشتغل واحدة واحدة. طبعا بتدي كل حاجة وقتها. زي ما حضرتك شايف يعني أنا بشتغل اللوحة دي وبوري لك الفكرة وبلغي الشغل اللي أنا بعمله،
لكن انت هتطول بالك شوية وتشتغل براحتك، هتطلع شغل احسن من كده. لان الشغل ده كل ما تديله وقت كل ما هيطلع معاك بشكل كويس. بعد كده بنبدأ نكمل الفروع بتاعتنا. التظليل اللي احنا عملناه بالكمبروسر بالرش، زي ما حضرتك شايف كده. التظليل ده بيفيدك في اللي انت بتبقى محدد الاماكن، ولما بتيجي ترسم او تشتغل بتبقى ماشي على خطوط، يعني مش بالظبط بس هو محدد لك المواقع بتاعة الورق اللي انت شغال بيه. اللون اللي انا شغال بيه دوت لون جراي مش ابيض. زي ما حضرتك شفت انا دورت بشوية اسود. وطبعا يعني لو انت عايز تعمل ابيض مفيش مشكلة، بس انا بفضل اللون الجراي. زي ما حضرتك شايف بتبدأ تمشي واحدة واحدة، ومش مطلوب اللي انت تعمل الوان الورق ده. يعني ورق الشجر ده مش مطلوب اللي انت تعمله الوان عشان ما يبقاش شكله اوفر او يبقى مزعج. هو الشياكة بتاعته لما يبقى لون واحد زي ما حضرتك شايف كده، بتبدأ تمشي على الخطوط اللي احنا عملناها، وبتظبط طبعا لو الخطوط مش مظبوطة بتاعة تظليل الكمبروسر، فانت بتظبط بتكون افضل. اللي انت بتظبطها على ايدك، مش بتمشي على الخطوط زي ما حضراتكم شايفين كده. بس طبعا الخطوط بتحدد لك اماكن الورق او موقع الورق فين، ودي بتسهل عليك. بتبدأ زي ما حضرتك شايف كده بتفنش الحائط. بعد كده بقى هنبدأ نشتغل، نحدد الجزء اللي احنا خلصناه. بنجيب بلاستيك جيليتكس 20,000 GLC، أو بنجيب بلاستيك نص لامع أو ربع لامع من أي خامة، مش شرط يعني يكون GLC. بتجيب شوية بلاستيك نص لامع، بعد كده بتديهم لون سيمون وبني وجملي وأسود، وبتبدأ تقلب كويس لحد ما يديلك نفس اللون ده. لون يعني زي اورانج كده بس على بني شوية وعلى اسود، مش اورانج صريح. ودي ارضية البديل الخشب. دي البطانة اللي انت بتشتغل عليها وبتعمل شكل الخشب. طبعا انت بتعملها يعني لو انت عايز تغمق شوية بتغمق، عايز تفتح حسب ما انت. بس انا بحاول اعمل لون مناسب يمشي مع الورق اللي انا عامله والجزء اللي في النص. بتبدأ تدي وش وبتمس كده الجزء اللي انت عملته زي ما حضراتكم شايفين. بتدي وش تقيل او عايز تدي وشين مفيش مشكلة. بس هو لو اديت وش كويس بيشتغل معاك، لان دي بطانة بتاعة بديل الخشب. بنجيب مادة الجليز اللي هي مخصصة للديكور، هي بطيئة الجفاف. ودي مادة طبعا افضل مادة ممكن تعمل بيها شكل الخشب. تجيب تحط عليها بني واسود يديلك لون شوكولاتة كده. لو بيفتح شوية أو أغمق شوية مش هتفرق، بس طبعا ما يغمقش يبقى أسود. طبعا بعد ما البلاستيك نشف النص لامع، بعدها بساعة أو ساعتين بنبدأ نشتغل ندهن مادة الجليز زي ما حضراتكم شايفين. مهم جدا وانت بتعمل مادة الجليز بتدهنها لازم توزعها صح، بحيث ان انت ما تسيبش أجزاء تقيلة وأجزاء خفيفة. يعني بعد ما دهنت ببدأ أوزع بحيث اللي هي تبقى كلها قريبة من بعض، عشان لما أجي أعمل الخشب ما يبقاش غامق قوي وفاتح، يبقى فيه أجزاء منورة قوي. تبدأ تجيب سلك مواعين، ودي أفضل حاجة ممكن تعمل بيها بشكل بديل الخشب. بالسلك المواعين العادي بتبدأ تمشي جنب بعض زي ما حضرتك شايف كده. طبعا مادة الجليز يعني حلوة جدا في اللي انت ممكن تعيد على حاجة او تدهن الجزء ده تاني وتعمله من الاول لو ما عجبكش او ما طلعش مظبوط معاك. يعني انا شايف اللي هو غامق، بدأت اعيد تاني لحد ما فتحته بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. يعني بص الجزء اللي هناك غامق، ببدأ اعيد عليه وبراحتي كده لحد ما افتح الجزء. طب لو انت شغال وحتة زي اللي نورت ديت، الجزء اللي انا بعمل فيه حتة بقت منورة شوية، بتروح جايب المادة وحاطط حاجة بسيطة وبتبدأ تعملها تاني ولا أي حاجة. زي ما حضراتكم شايفين ما أثرتش على أي حاجة. ببدأ أشيل اللزقة اللي محطوطة عشان فيها طبعا مادة الجليز ومش موضحة الخط، وبحط لزقة جديدة. وببدأ كل 2 سنتي ونص
احط لزق عشان اللزق ده مش 2 سنتي، ده 2 سنتي ونص. طبعا في 2 سنتي بس ال 2 سنتي ونص في شكل بديل خشب بيكون افضل. ببدأ أسيب 2 سنتي ونص وأحط لزقة وبمشي بنفس النظام لحد ما أخلص الحائط. لو أنت مش هتعرف تجيبها نظرية زي ما أنا شغال، بتحط علامات بالقلم وبتشتغل عليها. بجيب قطعة قماشة أو سفنجة وببدأ أضغط كويس على اللزق عشان وأنا برش ما يطلعش. زي ما حضراتكم شايفين بجيب الدوكو الأسود وببدأ باخد يمين اللزق وشماله، مش بعمل اللي في النص خالص. يعني باخد يمين وشمال وانا هقرب لك وهوضح لك. زي ما حضراتكم شايفين لازم اسيب الجزء اللي في النص منور علشان يبقى واقعي وشكله بديل الخشب فعلا. زي ما حضراتكم شايفين انا بمشي واحدة واحدة، بمشي يعتبر على الحرف بتاع اللزق. نص الرش بيجي على الجزء المكشوف والنص بيجي على اللزق، وده اللي انا محتاجه عشان اسيب الجزء منور اللي في وسط الجزء اللي انا سايبه. باخد يمين وشمال ال2 سنتي ونص اللي انا سايبهم، برش يمينهم وشمال بحيث ان انا اسيب الجزء اللي في النص منور. وانا برضك لما اخلص الجزء ده هوريلك من قريب شكله عامل ازاي، بحيث ان انت برضك تبقى متخيل الشكل. وده الشكل اللي بيطلع معاك عشان الكاميرا من بعيد مبينة اللي هو كله غامق، لا هو بيبقى كده بترش يمين وشمال. زي ما حضرتك انا بحاول اوضح لك على قد ما اقدر علشان لما تيجي تعمل حاجة زي كده ان شاء الله تطلع معاك بنفس الشكل. انا اي حاجة بعملها بحاول اوضح لك وبقول لك انا بعمل ايه بالظبط بحيث ان انت ان شاء الله تستفاد. زي ما حضراتكم شايفين كده بعمل الجزء التاني نفس اللي عملته في الجزء ده وبنفس الرش، مش بخلي حاجة غامقة أو فاتحة. بعد كده ببدأ أشيل كل الستيكر، وزي ما حضراتكم شايفين شكله بديل خشب فعلا حقيقي. متنساش بقى لو عجبك الفيديو وانت شايف اللي انت استفدت منه، متنساش تعمل لايك وتحط كومنت لو انت عندك أي استفسار. زي ما حضراتكم شايفين كده الحائط طالع في منتهى الشياكة والجمال. أتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو أنت مش مشترك معنا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.